الاخوان، تكونوا كاملين بخير وعلى خير. فيديو خفيف ظريف. جيت بغيت غير نقول لكم، فاش كيتبادلوا الشوافر، الناس اللي كيتسناو الطوبيس كيبقاو يدقوا على الشيفور باش يحلوا الباب. هنا ميمكنش الشيفور يحل الباب مازال ما قاد الامور ديالو، الصرف ديالو، كل حاجة في بلاصتها، ويدخل المعلومات ديالو la machine و tablette خاصة بالنظام ال GPS ويعمر ال disque ديالو. ديك الساعة عاد يمكن ليه يحل البيبان الناس باش يطلعوا. ما تحتاجوش تدقوا على الشيفور باش يحل لكم الباب، عنده كلشي في l'écran. يعني une fois توصل ليه الوقت ديالو فاش يقاد المسائل ديالو، راه غادي يحل الباب وغتطلعوا وغتجلسوا. كما كتشوفوا معايا دابا هنا، بقات لي ال départ ديالي 5 دقائق. الطوبيس راه بالوقت ديالو، يعني الشيفور راه ما يمكنش توصل ليه الوقت ديالو وبقى جالس كيضيع في الوقت، حيت غيتحاسب عليها. حاجة اخرى، فاش كنطلقوا la clim، كاين بعض الناس يحلوا السراج. اليوم راه كاين 34، كما شفتوا السراج محلولين. ملي كتكون la clim مطلوقه، خليو السراج مسدودين باش هكا كنستافدو.